الفن صوت المظلومين، وما نراه الآن خير دليل. فنان برازيلي يبعد آلاف الأميال عن غزة، لكنه يعلم مدى الظلم الإسرائيلي الواقع عليها، فيدعمها ولو بلوحة صامتة. ربما يكون هذا الفنان الذي أمامنا الآن غير معروف، لكن صدى الفن واسع منذ أحداث 7 أكتوبر. كثير من نجوم ومشاهير العالم يعلنون دعمهم لأبناء غزة بطرق مختلفة، منهم من يعلنها صراحة في منشور على حساباته، مثل عارضة الأزياء الشهيرة بيلا حديد التي نشرت جواز سفر والدها المكتوب فيه كلمة فلسطين، وكذلك المغنية الأمريكية سيلينا غوميز صاحبة عبارة صلوا من أجل غزة، ومثلها أيضا نجم أغاني الروك روجر ووترز. في المقابل تواجد الدعم بقوة في شكل تعبيري صامت، لكنه يكشف الكثير في مهرجان هام مثل مهرجان كان الذي شهد رسائل هامة. النجمة كيت بلانشيت وقفت على السجادة الحمراء لتكمل ألوان العلم الفلسطيني في فستانها بمنتهى الذكاء. وظهرت الممثلة الفرنسية باسكال كان وهي ترتدي فستانا يحمل كلمة فلسطين باللغة العربية والنون في شكل قلب. وحملت الممثلة الهندية كاني كوسروتي حقيبة يد على شكل بطيخة وهو رمز العلم الفلسطيني. وظهرت أيضا الممثلة الإيطالية جاسمين ترينكا بدبوس عليه علم فلسطين. لا تنسى أن دعم الحق لا تحده الجنسيات، وتذكر أن أشهر غنوة في العالم تدعم فلسطين هي أغنية سويدية تقول كلماتها تحيا فلسطين وتسقط الصهيونية.